سولف، يلا تسولف. شو اقول؟ صدق شو اقول؟ سولف يا عيني. اي والله شو اقول؟ والله ما شيء. دحكي صار لك ساعة. ساعة والله خطية دمره دمار. احكي معود شو شغله. احكي صار لك ساعة، فضها يلا يلا. الاتحادية ثولتهم، السماوات ثولتها، الحشيش. شو اقول؟ شو اقول؟ احكي عاد. شيء غير تفهمني شو اقول؟ مو قلت لك حكيت انت تحكيها والله. والله. يا بس قلت له، مو قلت له حكيت اما تحكي. يلا احكي. والله ما يحكي، تفضل. والله ما بي. لا صبع صبع. ادري بيك، انا اعرفكم، اقول لك 18 سنة اشتغل فندق. لا لا، يا منطقة طهرتو، يا منطقة طهرتو. نارين. شنو مطهرتي انت؟ يا يا ابويا صبرت. هذا صدق كذب. ما اقدر، شو اقول مهند؟ مو ادري بيك ما تعرف تحكي. تم بعون الله تطهير. شنو الموضوع ابو؟ معلش. راح يروح يودي اللواء على فاضل عمران محمد. كم مفخخه شلتوا؟ تقريبا 13. هذا قالوا 10، زادت 3 ليش؟ القادة قالوا 10، ليش زادت 3؟ هذا مو زين احمد يقول احنا. انا تقدر. صحيح صحيح. بسم الله الرحمن الرحيم، طهرنا مناطق جبال حمرين. طهرت انت؟ طهرنا مناطق جبال حمرين وما نريد داعش هنا، ما يبقى داعش بالمناطق. انت تشلبك بهالكلمه هاي. يعني بس هاي ما اريد اروح. هسه هاي خلصتها، مو حرقت ابويا، بعد عندك شيء؟ لكن باكر عندك شيء بعد؟ ما اريد داعش هنا، ما اريده. إيه ادري، مو افتهمنا، مو افتهمنا. يروح ولا مكان يروح فيه. لك افتهمت، لك افتهمت يا معود، بعد عندك شيء؟ انا ما عندي. لك حكيت اكثر من القائد انت. بسم الله الرحمن الرحيم، اليوم حضرنا مناطق جبال حمرين وعبوات لقينا. طهرتوا لو حررتوا؟ طهرنا المناطق جبال. حكي انتم؟ تحكي عاد ما ابويا سمك تحكي. تقف روح على ابوك. تحكي عاد. انت لا تقول طهر شيء. يا محمد مقفل احمر مقفل. لك والله لك روح، لك مو ابويا صمته. تقدم لي اياه. احكي عاد. لك تحكي يا معود. ابن عمك شلونه؟ بسم الله الرحمن الرحيم، اليوم طهرنا سلاسل. يا معود مطهرش انت؟ ايوه انت ما تخلينا، يعني انت ما تخلينا. يلا فضها. قمنا بتحرير اليوم مناطق جبال حمرين وعين ليلة، وفجرنا عبوات وداعش ارهابي هنا الجرذان، هنا يفترون ويفترون هنا الجرذان. كم جريدي باقي عندنا، بريد نقطع عليهم. هم ما لهم مكان هنا بالعراق، ما لهم مكان بالعراق، ما لهم مكان هنا. زين وين يروحون؟ خلي يروحون. وين يولون؟ وين يولون؟ خلي يولون. مشكلته ماي. والله العظيم. روح. يا ابو نحكي مال وادم. يلا بعد بعد. ايش؟ يلا. لا لا بدنا نحكي. روح يا معود يلا. اشتغل. والله ما لهم مكان هنا، شنو ما تفتهم شنو معناها ما لهم مكان؟ يعني مكان ما لهم، لو اكو مكان بس انتم ما تريدوهم. لا لا احنا ما نريدهم. وهم كما جايين على مودك. يعني لا على من جايين؟ لا راح احكي مرة من لا تحت امك. يلا احكي والله. لا والله. والله احكي. بسم الله الرحمن الرحيم، اليوم اتجهنا على جبال حمرين. يا اخوي الفرحة. ينقف. احكي عاد يا معود. بسم الله الرحمن الرحيم، اليوم. شو اسمها المنطقة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم اتجهنا الى جبال حمرين ومنطقة نارية، طهرناها باكملها من المنصورية الجبل الى نارين. نزلها المايك، تريد تاكله؟ انت ما تخلي واحد يحكي، والله بلا تطلعني. يلا احكي عن معواد. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم اتجهنا من المنصورية الجبل الى جبال حمرين.